سلام، كراكم غاية؟ لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه. وليت معكم فيديو جديد وفكره مشروع جديدة وحصريه على القناة. قبل هذا بغيت نشارك معكم مشترياتي كما العادة اللي شريتها من عند RB Accessoires. غادي نخليها لكم ولا غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف ولا في اول تعليق مثبت، يعني الرابط تاع الصفحة تاعهم. شوفوا، كنت شريت هذا الفصات، هذا الشكل ovale، كنت شريته 100,000 على ما اظن ولا 120,000. هذه sachet فيها 1000 حبه. كنت شريت فيه هذا ال couleur وفي البيج، يعني في الاخضر وفي البيج وفي الازرق كما راكم تشوفوا. هادو هما الاكثر الوان كانوا تمشاو لي، اذا عاود جبت منهم كمية كبيرة. كنت شريت تانيك هذا ولكن غلط لي في اللون، معليش، الخطرة الجاية غادي ندير changement انا وياه. شوفوا، هذه كنت كومونديتها في الاسود ولكن غلط، معليش. وتانيك هذه في ال saumon، من اللون ما راهش باين غاية. هذه دير 25,000، فيها 200 حبه، يعني هذه الكيس الصغير والاخرى الكيس الكبير. كنت شريت هذه الشدات تاع الكريستال رقم 6، يتباعوا 65,000 في ال miel وفي ال noir. شوفوا هذا اللون بزاف شباب وبغاوه لي بزاف في les serre-têtes. هنا نخليكم شوفوا اللمعة تاعه، شوفوا اللمعة تاعه ما شاء الله. شوفوا وكنت شريت تاني les serre-têtes هادو، كاع تواصلوا معاه في الصفحة، قولوا له جينا من عند مدام BH، غادي يتهلا فيكم. كنت شريت هادو تاني les serre-têtes. هنا راه كاينه 50 حبه، mélange ما بين ال doré وال argent. وتاني شريت هذا الستراس هذا والسلك اللي ما نستغنيوش عليه، لازم يكون في المشروع تاع les serre-têtes. وتاني كنت شريت هذا المساسيك، هادو 0.7 وهادو 5.5 على ما اظن. المهم هادو الصغار وهادو الكبار، هادو بسومه وهادو بسومه، كل واحد وسومته. وكنت شريت هادو les serre-têtes بعدا، كاين اليوم غادي نديرو مشروع بيهم، والمشروع شباب بالبزاف. شوفوا، حصري على القناة، ما شفته حتى في اي قناة، حتى في قناة. كنت شريت ثاني كرات colle، هذا 120,000 تاع الدمعة، هذا بيه بالمناقيش. المرة اللي فاتت كنت شريت الاسود والبيج. شوفوا المناقيش تاعها شحال شابين، وال motif بيه بالفواصل، بيه بال séparation تاعه. شوفوا كيفاش دايرين ما شاء الله، شابين بالبزاف. راكم تشوفوا même اللمعة تاعهم، واو روعه. وثاني كنت شريت هادو الريشات، هادوك ال papillons، déjà كنت خدمتهم معكم، مساسيك تاع الاطفال، تمشاو لي بزاف و même زادو كوموندوني عليهم، راهم زعما عجبوهم. هذه هي كانت، هادو هما ولا كانوا هادو هما مشترياتي. بالنسبة للمشروع تاعنا نهار اليوم، غادي نحتاجو هذه ال serre-tête الشفافه للعرض تاعها 1.5، وال colle B7000 طبعا، وتانيك الاستراس وهادوك الفصاد شكل ovale. دروك غادي نفوت عليها غير بالجنب، غير في الجنب تاعها بالكولا، تما غادي نخدم طرف ونعاود نلصق، من بعدها ندير الكولا، من بعدها نلصق، من بعدها ندير الكولا حتى نكمل شغل. ما نفوتش عليها كاع بالكولا صاير داير من بعدها عاد نبدا نلصق، لا، غير بشوية ونخليها هكاك شوية تنشف واحد حوالي دقيقة ولا. هذه ال serre-tête راكم تشوفوا باللي ما فيهاش صوالح بزاف، بصح شوية متعبة، شوية تديلك الوقت، ماشي متعبة mais تديلك شوية الوقت، هذيك الكولا باش تنشف وهذاك الاستراس باش يلصق شوية يغبن. شوفوا هنايا غادي نفوت عليها كاع بهذا الشكل وراني نلصق ونعاود فيها، لخاطرش غادي تقعد تزلج، surtout من ما تخلوهاش تنشف غاية. شوفوا هنايا كملت روحت لها صاير داير، وهذيك التالية غادي نمقص تما وغادي نلصقها. تحسبوها راهي دايرة كاع ما قطعتوش كاع، تما ما غاديش تفرزوا وين قطعتوا الستراس تاعكم. على بها انا بديت شغل 1 سنتيم ولا 2 سنتيم، بعديها عادة دورت. normalement راكم فاهمين. ودروك غادي نجيب الكولا تانيك وندير هكاك في الوسط بهذا الشكل، ندير الكولا غاية تانيك، ما نديرش كاع الكولا، لا نقعد نخدم غير بالطرف ونلصق، من بعديها ندير الكولا، من بعديها نخدم بالطرف، من بعديها نلصق، من بعديها ندير الكولا حتى نكمل ونلصق الفصات تاعي بهذا الشكل. راكم تشوفوا حاجة سهلة، شوا غير في الكولا شوية اللي تغبنكم. هنا غادي نكون ولا نفوت عليها كاع صاير داير، وان شاء الله سعر البيع غادي نعطيه لكم في اخر الفيديو. شوفوا ونفوت عليها كما قلت لكم كاع نكملها. وكان هذا هو الشكل النهائي تاع ال serre-tête تاعنا. كنت درت في ال saumon ودرت فيه هذاك ال vert، الصراحة les couleurs ما شاء الله. même غادي ان شاء الله نزيد نكمل les couleurs الاخرين. بالنسبة لثمن البيع تبيعوها هكاك من 40,000 ل 45,000 على حسب السلعة نتوما شحال تشروها. شوفوا الشكل تاعها خرج ما شاء الله، même في شغل كي تمشطي شعرك وكلشي وتلصقيها تباني top في ال top. هنايا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير، اتهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامة.